نوع تاني ان شاء الله. 5 متر 40 اهو. نفس الشكل اهو. برضه عقلة تخينة شوية وقصيرة كده اللبلوب بتاعها اهو. زي ما حضراتكم شايفين كده. نبدأ نشوف العقلة من ورا. طبعا عليها علامة الكربون، هنا مكتوب كربون سكشن 99%. نسبة الكربون بتاعتها 99%. طبعا هي أكيد مش 99% طبعا، لكن ده بيبقى حاجة محكمة أهي كده. اللبلوب والعقلة بتاعت الصدر العقلة اللي بعديها. ده شكل العقلة من ورا. نشوف نوع تاني بإذن الله. دي الألوان اللي موجودة عندنا من مقاس 5 متر 40. في معانا مقاس 4.5، عقلة قصيرة رفيعة تمام. دي زي اللي احنا شفناها من شوية اللي هي 7 متر 20، لكن دي مقاس 4.5. نفس الشغل بس المقاس مختلف شوية. طبعا احنا مش هنفتح الغاب بقى كده خلاص، احنا عرفنا عشان ايه منضيعش وقت. ده الغاب الرفيع مقاس 4 متر ونص. هنحاول ان احنا نوريه لحضراتكم دلوقتي، نعرض منه واحدة. دي الالوان الموجودة عندنا. في الوان تانية برضه هنوريها لحضراتكم ستايل تاني. نفتح غابة منهم اهي. اللبلوب بتاعها زي ما حضراتكم شايفين كده تمام. اللبلوب رفيع جدا. طبعا الغاب ده غاب كربون، يعني عاوز اللي يكون بيصطاد قبل كده، مش اللي لسه بيتعلم. اللي لسه بيتعلم طبعا مش هتنفع معاه خالص، لان هيكسرها من اول مره. يعني لسه بيتعلم. زي ما حضراتكم شايفين كده الغابه بسم الله ما شاء الله واقفه تمام اهي. ده شكل العقل بتاعت الغابه. شفنا مقاس 4.5 العقله الرفيعه او الغابه الرفيعه بنطلع عليها القلم اهي، لكن بشكل تاني مختلف. طبعا اليد معموله بالشكل ده عشان ما تعرقش زي الرئه. طبعا ده شكل مثالي جميل. وادي العقله من ورا زي ما حضراتكم شايفين. معانا غابة يد عقله طويله. دي مقاس 4 متر 80. هتستغربوا ان في مقاسات اول مره يمكن تسمعوا عنها. يعني احنا كنا فاكرين ان في مثلا مقاس 3 متر 3 متر 60، لا اتضح ان في 3 متر 70 3 متر 90 4 متر 80 4 متر 70. في انواع مختلفه. ده شكل اللبلوب اهو زي ما حضراتكم شايفين تمام. هي العقله ده غاب كربون رفيع، عقله طويله اهي. طبعا مش عارف افرده اكتر من كده عشان ايه. تمام. هنبدأ بقى نشوف الغاب المدبل مع بعض. ودي أول نوع أهو بنشوفه مع حضراتكم. في نوع اسمه الإيست شارك تمام. الغابة دي عقلة طويلة، صلابة مقاس 5 متر. في منها 6 صلابة 5. بتشيل كاست ويت من 80 ل 120 جرام. يعني بمعنى أصح إن الرصاصة اللي بتشيلها أو التقل اللي بتشيله من 80 ل 120 جرام. عشان ايه اللي ما يعرفش نشوفها مع بعض كده شكلها ايه من جوه. دي شكل العقل بتاعتها. طبعا هي عقله طويله زي ما حضراتكم شايفين. دبل شبكه اهي. فيها جرايه. فايده الجرايه دي طبعا عشان بتتحمل الضغط او بتخفف الضغط على العقل. زي ما حضراتكم شايفين كده الغابه هي ما فيهاش طبعا عقل كتير، لان الدبل العقله بتاعتها طويله. طبعا كل عقله والتانيه عاملين بعد نهايه الدبل عاملين فيه حلقه كاوتش
عشان تعمل حمايه للدبله اللي بعدها. نفس الكلام هنا موجود. طيب اتنين مع بعض كده ونشوف نوع تاني باذن الله. في نوع تاني، في معانا نوع تاني اللي هو الماكس كربون اسمه ويلف. تمام، نبدا نفتح كده مع بعض. دي العقل بتاعته بتبقى بالشكل ده، عقله طويله. ماكس كربون يعني فايبر على كربون. طبعا هي بتتميز بانها خفيفه والعقله بتاعتها طويله زي ما حضراتكم شايفين. ده مقاس 4 متر. طيب نشوف نوع تاني باذن الله. نوع من الغاب البانكس، عقله طويله. في نوع اللي هو البانكس، ده شكل اللبلوب بتاعه ان شاء الله. لبلوب محمل، لبلوب صب. العقله بتاعته الغابه دي تتميز ان اليد بتاعتها يد طويله مضفره بالجلد. تمام، الفورنيه بتاعها فورنيه قوي. العقله بتاعتها عقله طويله وهي ماكس كربون يعني فايبر على كربون. الكاست ويت بتاعها بتشيل من 10 ل 40 جرام. طيب في منها لون تاني اللي هو ده زي ما حضراتكم شايفين كده. طيب نشوف نوع تاني بعد كده. نوع تاني، النوع اللي معانا دلوقتي هو الشيمانو. ماشي، دي عقله قصيره شيمانو مقاس 3 متر 30، صلابه 5، كاست ويت بتاعها من 100 ل 200 جرام. نشوفها مع بعض كده. في منها مقاسات، في 3.5، في اللي يكون متر 70، صلابات مختلفة، في 3 متر 90، صلابة 2. طبعا حضرتك شايفين اللبلوب كده، أنا مش قادر أثني اللبلوب كده. آخر اللي آخر اللبلوب صح. طبعا احنا مش هنرفع أكتر من كده عشان السقف. متهيألي إيه؟ واضحة قدام حضرتك. طبعا الشيمانو في معانا منه الوان، في منه النبيتي، في منه الفضي، في منه الاخضر زي ما حضراتكم شايفين. اثنين نوع تاني ان شاء الله باذن الله، الغاب القلم والغاب الرفيع. طبعا دبل فوجي زي ما حضراتكم شايفين كده، في منه اطوال، في منه اشكال اهيت. تمام، في منه 4 متر 60، 4 متر 65، في منه 5 متر، في منه 4.5، في منه 24، 63، 72. طبعا في منه صلابات مختلفة هنشوف مع بعض. دي ال 4 65 اهي، ده الشكل بتاعها. الفورنيه بتاعها بيتحرك، ده دي الفورنيه بتاعها ثابت. في نوع بيبقى الفورنيه بتاعه بيتحرك بيطلع فوق وبينزل تحت بحيث انك تطول ايد او تقصر. الدبل اللي معانا دبل فوجي اهي، ده شكل اللبلوب اهو. طبعا شغل بيبقى فيه كربون، نسبة كربون عالية جدا، أو بيبقى كله كربون تقريبا على حسب الشغل اللي بيبقى موجود. دي اللي هو الكربون اهي. مش عارف لمبة الكربون واضحة لحضراتكم ولا لأ. في غاب عقلة طويلة 4 متر ونص، صلابة 3. في 24 صلابة 4، في 63 صلابة 3، في 2 متر 70 صلابة 5. طبعا قوية جدا. حاول اوريها لحضراتكم اهي، تقريبا يعني ما بتتهزش زي ما حضراتكم شايفين كده اهي. بوصة واقفة حديدة، صلابة 5، 2 متر 70 صلابة 5. دلوقتي في معانا نوع تاني من الغاب، برضه الغاب اللي هو الغاب الرفيع الكربون. دي طبعا السلاكة بتاعتها دي عشان التطعيم المصران أو تطعيم الطعم. في ناس بتستخدمها كده لتطعيم المصران، وممكن تستخدمها لتطعيم الطعم بتاعتها. الغاب ده غاب كربون، تمام، خفيف، دبل فوجي.
الطول بتاعه 4 متر ونص. تمام، زي ما حضراتكم شايفين كده الغابة بسم الله ما شاء الله واقفة زي القلم بالظبط. ده غاب كربون. طبعا ده الغاب الكربون عموما بيبقى محتاج الصياد. يعني ايه محتاج الصياد؟ يعني مش عاوز واحد لسه بيتعلم صيد، لا عاوز واحد يكون صياد بقاله فترة او بيصطاد بقاله فترة عشان يعرف يتعامل مع الغاب ويحس بالسمكة تاخد وتدي معاه. لكن بالنسبة لأي حد لسه بيتعلم محتاج ان هو يتعلم على نوع تاني غير الكربون زي الفايبر مثلا، بحيث ان هو ما يكسرش الغاب الكربون من اول مرة. نبتدي نشوف نوع تاني ان شاء الله. نبدأ بقى في شغل التقايل والأطوال الكبيرة. معانا الغابة دي طولها 5 متر. طبعا هي ما شاء الله غابة محملة جامد. دي اسمها الصاروخ، ماتيريال فروم كوريا، طولها 5 متر. ده طبعا اللبلوب بتاعها اهو. زي ما حضراتكم شايفين كده، نحاول ان احنا نلم الغاب. هي الغابة فرجناها كلها قدام حضراتكم. ده غاب بتاع شغل التقايل او الأحجام الكبيرة.